اليوم لعبة منتخب العراق، النهائي العراق وعمان، شنو تتوقعون النتيجة؟ انتم تتوقعون النتيجة اليوم، انا ما راح اتوقع النتيجة، انتم راح تتوقعون النتيجة. بس اقول لكم فد شغلة، اليوم صار فد والله خزيتونا بناكل اربان خزي، صار ازدحام، صارت حالة اختناق مو طبيعية، الملعب مقبط وبره فوق المليونين، اتصور مطين خبر فوق المليونين. شوية سووا نظام، شوية هذا النفاق مالتكم بطلوه، لا تسوون تصيرون منافقين يا شعب العراقي، انتم شعب منافق، شعب يعني ما اعرف شو اسوي، هوسه، ما عندكم نظام، مخربطين، خزيتونا من هناك بلد الخليج، شوفوا قطر ايش قدها، ايش كبرها، نظمت كاس العالم وجو اوروبا كلها جت وما صارت هيك حاله مثل، وقطر صغيرة، قطر مو بقد العراق، قطر صغيرة وما صار بيه هيك حاله، حاله الجمهور. انتم ما صار راسكم شارع، انتم همج، نظام مالكم من زمان مو هسه، هذا الحكي قديم، لو ما اعرف شنو يصير، انتم ما صار راسكم حاله، وحاله النفاق بطلوا نفاق، نفاق بطلوا نفاق.